يوم عاشوراء كما تقدم صيامه يكفر سنة، وهي السنة الماضية، السنة التي قبله، وهذا يدل على أن صيامه صيام عظيم وفيه ثواب جزيل عند الله، وهو صيام شكر لله، وهو صيام شكر لله عز وجل. أورد هذا الحديث عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قدم المدينة فوجد اليهود صياما يوم عاشوراء، صياما يوم عاشوراء، فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما هذا اليوم الذي تصومونه؟ قالوا: هذا يوم عظيم أنجى الله فيه موسى وقومه وغرق فرعون وقومه، فصامه موسى شكرا فنحن نصومه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فنحن أحق وأولى بموسى منكم، فصامه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمر بصيامه، فصامه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمر بصيامه، فصامه موسى شكرا لله، ونبينا عليه الصلاة والسلام صامه أيضا شكرا لله على هذه النعمة التي أنعم الله سبحانه وتعالى فيها على موسى وقومه بنجاة في ذلك اليوم. ولهذا قال: فنحن أحق وأولى بموسى منكم، فصامه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمر بصيامه.